السلام عليكم. تعالوا نعمل مع بعض النهاردة أروع وأطعم وأجمل شوية كرشة هتشوفيهم على اليوتيوب كله. ليه؟ لأنها بطريقة حصرية. مع الطريقة دي هتنسي بقى الروايح الغير مرغوب فيها، والطعم اللي هو مش مستساغ في أكل الكرشة. كل الكلام ده هتنسيه، وأوعدك إنك هتعتمديها أكلة مفضلة ليكي كل أسبوع انتي وأولادك. بس قبل ما ابدا في الفيديو، للي ما يعرفنيش، انا شيماء فرغلي، ودي قناتي. اتمنى ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه اذا حبيتي. اول حاجه معايا كيلو من الكرشه، جايباها متنضفه جاهزه. كل اللي هيزيد على التكلفة هي 10 جنيه. فعلى ايه تجيبيها وتوجعي دماغك انتي في التنظيف في البيت؟ لا، هاتيها متنضفة من حتة اسمها قطعية الكيشة دي يا جماعة، اسمها ايه؟ الضفيرة. هي اللي بتكون حلوة. وفي حلة غويطة فيها مية بتغلي، هنعمل لها عملية تنظيف كده، يعني ايه بنسميها بالبلدي بتاعنا، هنصمتها. تمام. ضفت معاها ايه انا بقى هنا؟ ضفت معلقة صغيرة من البيكنج باودر. البيكنج باودر ده بيفورها، بيخليها تطلع اي حاجة لازقة في الجلد بتاعها، ما طلعتش في الغسيل العادي، وكمان بيخلي الريحة تخرج منها. كمان حطيت ايه دلوقتي؟ حطيت معلقة من النعناع الناشف، او لو عندك يعني اخضر اوكي. وحطيت نص معلقة من القرفة. كل المنكهات دي هتديكي حاجة ريحة كده مستساغة وجميلة جدا، وهتطفي على اي او هتغطي على اي روايح غير مستحبة. هسيبها تغلي غلوة مع الكلام ده كله. بعد ما غلت الغلوة اللي انا قلت لحضراتكم عليها، نشلتها بقى وصفتها، وشطفتها برضو بمية جارية من الحنفية. وطبعا قطعتها مكعبات بالشكل اللي قدامكم ده. وهرجع بقى علشان نبتدي نعملها بقى ونسويها التسوية. المرحلة الأولى يا جماعة هنسلقها، هننزل بيها في مية مغلية. والمية المغلية دي بقى يعني لازم تكون مغلية، علشان خاطر ما ينفعش تنزلي فيها يعني زي ما انا عاملها معاملة اللحمة. هبتدي بقى احط لها بوكيه جارنيه عبارة عن شرايح من الجزر والبصل والفلفل الاخضر وفصين من الثوم. كله ده منكهات وبتديلي بتعززلي الطعم بتاعها. هسيبها تغلي مع بعضها، وتعالي بقى نوريكي التوابل اللي يعني المنكهات، بسميها انا البرفيوم اللي هيتحط عليها. معايا ورق من اللورة، وتحتيه كده بشوية شوية من القرفة والحبهان وملح، سوري، معلقة من السكر والنعناع الناشف، ولو عندك اخضر يبقى اوكي وتمام، والكزبرة والفلفل الاسود. وبس قبل بقى ما هنحط هنا هنعمل ايه؟ هننضف وش الشوربة، يعني هنزيل اي ريم عليها. ما انا قلت لكم من الاول هنعملها معاملة سلق اللحمة بالظبط. اهم من الشغل ضبط الشغل، انتوا عارفين ده الشعار بتاعي هنا في القناة. نزلت خلاص بقى بالتوابل، وهسيبها بقى تتسلق كده مع نفسها. اول ما تاخد غلوة كده مع التوابل والبوكيه جارنيه، توطي عليها بقى وتسيبيها تستوي. يعني عايزاها بقى 3/4 سوا اوكي، عايزاها سوا كامل براحتك. انا بحب اطلعها من الشوربة فيها عضة بسيطة كده، علشان نبتدي نسويها في المراحل اللي جاية دي. لو وصلتي معايا لحد هنا متنسينيش من اللايك والاشتراك في القناة لو مش مشترك، عشان يوصلك مني كل جديد. خلاص اهي بعد ما سلقتها هنشيلها، وتعالي بقى علشان نحضر لها الصلصة اللي هنحطها فيها. والصلصة معايا هنا انا هعملها على مرحلتين. اول مرحلة معايا هنا حلة على النار وفيها المادة الدهنية المتاحة ليكي، انزل عليها ببصلاية مفرومة فرم ناعم، بصلاية وسط كده، وهشوحها لحد ما لونها يصفر. هبتدي انزل عليها بكيلو من عصير الطماطم. الطماطم دي انا ضربة معاها نص قرن فلفل اخضر، ولو احمر يبقى كويس، علشان الطماطم الايام دي يعني بتبقى حمرة من بره وقلبها فاتح من جوه. تمام. وطبعا صفتها لازم علشان تاخدي صلصة لفة كده وبيوريه وناعمة وجميلة وصافية كده، لازم تتصفى بمصفى ضيقة.
طبعا انا بقول الكلام ده للبنات المبتدئات. اول ما تغلي ابتدي هضيف عليها معلقة صغيرة من الفلفل الاسود والكزبرة، وطبعا هي اسمها كمونية فاتوصب شوية بالكمون، وهحط نص معلقة مليانة كده من الكمون، ومعلقتين صغيرين من الملح، وطبعا علشان حموضة الطماطم فهحط معلقة صغيرة من السكر. سيب الكلام ده كله يتسبك مع بعضي، وتعالي بقى هنشوف هنعمل ايه في الكرشة. طبعا انا قلت لكم وعدتكم ان انا هدوقكم كرشة ما دقتوهاش في حياتكم. معايا هنا بقى انا بحب اعملها في صينية يا جماعة واقدمها بالوضع ده. المادة الدهنية المتاحة ليكي، وهنزل عليها بقى بمعلقة صغيرة من الثوم المفروم مع فلفل مفروم ورشة كمون ورشة كزبرة، وكله ده كان في الهون ودقيته زي ما انتوا شايفين ناعم قوي كده. ابتدي بقى اشوحه، واول ما لونه يصفر معايا بسيط هبتدي ان انا انزل بقطع الكرشة بتاعتي. الكرشة دي للامانة معاها فشة برضو، ومعاها حاجة اسمها منفعة تقريبا، بتبقى دسمة كده وجميلة قوي، بتدي تنكيهة حلوة قوي. قلبي وشوحي كل الكلام ده مع بعضيه. انتوا عارفين في المصامت اصلا بيقدموها يا دوبك كده من غير صلصة او حاجة وعلى شوية بقدونس كده، انما هنا انا عملتها كده يعني. وبالنسبة اضيف بقى عليها ايه المنكهات بتاعتي، رشة بسيطة من القرفة. وما تخافيش الناس اللي ما بتحبش القرفة انسي تماما ان انت هتلاقي طعم القرفة هنا بمثابة زي ما قلت منكه، ويعني بيمنع الريحة وبيدي تطعيمة جميلة قوي، مش هتحسي بطعمها اللي هو الاوفر يعني. تمام، شوحي كل الكلام ده مع بعضيه. طبعا انا ضفت رشة من يعني او ربع معلقة كده على الماشي من الكزبرة والفلفل الاسود، وشوحي كل الكلام ده. انا عايزاها تتشوح يعني مش مجرد لون وريحة وخلاص. تمام، هروح بقى ضايفة الاضافة اللي بتخليها زي الكبدة الاسكندراني، قرن فلفل مفروم يعني رومي بتاع ده، سوري، قرن فلفل اخضر كده، وشوحيه بتبقى ريحتها تحفة. انا في المرحلة دي ممكن اكلها كده وعليها عصرة ليمونة، بتبقى خطيرة في الحقيقة. استني معايا ما تسيبيش الفيديو علشان خاطر لسه فيه تركة تاني يعني هنعملها مع بعضينا. خلاص بقى بعد ما الطماطم بتاعتي اتسبكت هنزل عليها بالصلصة وقلبيها وسيبيها بقى تاخد غلوة مع بعضيها. بس هضيف اضافة برضو بتديها طعم خطير وريحة خطيرة، ربع معلقة من الخلطة اللي احنا عملناها بتاع الثوم المفروم مع الفلفل. حقيقي الحتة النية دي بتديها ريحة جميلة جدا. فعرفتي ليه انا بقولك صعب انك هتشمي فيها ريحة مش مستحبة. وطبعا سبتها اتسبكت وكلت كده مع بعضها، وزودتها شوية مية سخنين لان بنحبها يعني قوام وسط، لا هو خفيف ولا هو تقيلة. حابة تحطيها تحت الشواية او في الفرن براحتك يعني المتاح ليكي. بألف هنا وشفا على قلوبكم، واشوفكم في وصفة جديدة. وما تنسوش بسيب كل المقادير واي مكونات اي وصفة في صندوق الوصف، وحبة وصفات كمان كده حلوين. والسلام عليكم.